الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجات العالية الرفيعة وابعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا ممن شملته مغفرتك في هذه الليلة المباركة والفائزين برضاه ومن عتقائك في هذا الشهر الكريم. ربنا كما بلغتنا اليوم 26 من شهرك الفضيل، بلغنا يا الله إكمال عدته وإدراك ليلة القدر، واكتبنا فيه من عتقائك من النار، وافتح لنا أبواب رحمتك، واغفر خطايانا، وحقق رجاءنا ومبتغانا.